رسالتي الى الجيش الجزائري هو التعجيل بالحل السياسي قبل الفساد. لازم حل سياسي، لازم حل سياسي. هذا الناس اللي هذا الناس يعني المتهمون بالفساد ما لازمش يخسروا لنا الهدف نتاعنا الاساسي. لازم القضية تتاجل يعني عندنا القضاء يوم.